يقول رسام أمريكي مغمور لن أشرفه بذكر اسمه في هذا البرنامج العظيم: في البداية ستفعل ما يريدك بابا أن تفعله، ثم بعد ذلك ستفعل ما لا يريدك بابا أن تفعله، ثم بعد ذلك لن تعلم لماذا تفعل ما تفعله. وإزيكم يا زي ما وعدناكم اننا سنتعمق في زخانيق الشخصيه المصريه بحثا عن بذور القيم الايجابيه التي يمكن ان نستخدمها في بناء غرائز المواطن الاسمر من اول وجديد لتتناسب مع المرحله الراهنه. وطبعا التزامي بالوعد ده مش معناه ان انا مضطر اعمل اي حاجه، يعني انا حر، اللي انا عايز اعمله اعمله، اللي مش عايز اعمله ممكن اغير رايي بكره الصبح واعمل برنامج طبخ عادي. ماشي يا بابا، عشان ما تنساش نفسك بس. شوف انت مين، شوف انت مين وانا مين، شوف انت مين وانا مين. في الحلقه دي هنتحدث عن قيمه مهمه جدا جدا في تكوين الشخصيه المصريه، الا وهي قيمه حزقة الوجود. حزقة الوجود كغريزة دفينة ومحرك عميق للعلاقة بين الأفراد، ومفتاح لفهم مستقبل العلاقة بين المصريين في وطننا الحبيب الغالي مصر. فما هي حزقة الوجود؟ حزقة الوجود هي الرغبة الحارقة اللي بتبقى موجودة عند الإنسان لفرض رؤيته ورأيه على الآخرين، فردة كده وبالعافية كده وماليش دعوة، هو كده، هو اللي أنا بقوله هو الصح، هو ده، هي هذه الحالة. حالة كده ليها علاقة برغبة الإنسان في ترسيخ وجوده في العالم من خلال هرس وجود الآخرين المتمثل في قناعاتهم. ولما بقول الإنسان اكيد طبعا بقصد الرجل، لان احنا طبعا عارفين ان ربنا سبحانه وتعالى خلق الرجل ثم خلق باقي الاشياء المحيطه به زي الاشجار والميادين والتكوسه والنساء والنسوان وكله. عشان نفهم ايه الطريقه المثلى للاستفاده من حزقه الوجود واستغلالها في بناء مصر، محتاجين نفهم اصلا بشكل علمي مسطح زائف من اين تاتي هذه الحزقه والرغبه الحارقه في فرض الراي على الاخرين. عندما يبدا الانسان الرجل في مراحل تكوينه المبكره في ادراك ذاته بعد البلوغ بقى اسبوع 10 ايام كده، يعني يبدا خلاص في الشعور بان هو موجود وانه لازم يبقى موجود اكتر، يعني لازم يبقى موجود كتير، يعني لازم يبقى موجود، او لازم يشعر العالم بوجوده، والا ستنهشه الذئاب وتاكله الكلاب. وهنا بتبدا رحله نشر الاسبرمات. في مشهد شهير جدا كلنا اكيد رايناه في شوارعنا وحوارينا المصريه الجميله، الا وهو مشهد الشاب المراهق ابو شنب اخضر ورقبه رفيعه اللي مأجر عجله وراكبها في الشوارع وعمال يدور في مسارات ثعبانيه عديمه الهدف، وبيعمل صوت ببقه هو عباره عن اهو دي بقى هي اول رساله واول بذره لحزقه الوجود، اللي هو ايها العالم انا موجود، يا اهل المدينه يا اهل القريه اشعروا بوجودي. مش مهم تشعروا بوجودي ازاي، مش مهم نوع الانفعال اللي انا هتسبب في حدوثه لديكم، ولكن المهم ان انتوا تشعروا بوجودي، وتشعروا بوجودي جامد، وتشعروا بوجودي لاني اخشى الا اكون موجود. زي الكلب المؤاخذه اللي بيهوهو في نصاص الليالي بحثا عن تزاوج، هل هو يعني عنده رساله او هدف او حاجه عايز يوصلها للانثى التي يبحث عنها؟ عايز مثلا يتناقش معاها في خطوره الانبعاثات الكربونيه وتاثيرها على ارتفاع درجه حراره الكوكب، ولا عن مثلا اهميه ان يمتلك العمال لادوات الانتاج؟ لا طبعا، هو بس يبحث عن نشر الاسبرمات، وبيستخدم هذه الهوهوه كبين لوكيشن يلفت النظر الى موقعه لكي تاتي الانثى وتعثر عليه، مش اكثر من ذلك. في بقى كلب بيهوهو ويه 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 ويه، وكلب تاني بيهوهو هيو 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 هيو، مجرد ذبذبات واصوات لا تاثير لها على عمليه نشر الاسبرمات. احنا كبشر برضه بنفعل نفس الشيء، ولكن المشكله ان احنا بقى بدانا نطور هذه حزقه الوجود، بدل ما هي كانت مجرد في البدايه لفت الانتباه، اصبحت بقى صور في الساحل وساعات رولكس، نظارات شمس، اراء وقناعات ومناقشات، وانظر الي، انظر الى رايي، وانظر الى ماذا اقول على الفيسبوك. هنا بقى يبدا يحدث الخلط ويبدا يحدث اللبس. انت تتصور عندما تتعامل مع هذا الراي انه راي قادم من صراع فكري واختلاف في البدايه، وهو مجرد ومحاوله لنشر الاسبرمات. هذا التشوه في وتحولها الى راي هو الذي بيجعل الناس تنجرف فيه بقى المناقشه والاختلاف في الراي، واتقبلك وتتقبلني وانت ترى الواقع بطريقه وانا ارى ايه يا جماعه الهبل ده؟ واقع ايه وراي؟ مفيش حاجه اسمها راي، مفيش حاجه اسمها راي، هو كله مش المفروض ابدا ان احنا نحول حزقه الوجود الى اراء ومناقشات، لان الاراء والمناقشات قد نختلف فيها، ولكن الحزقه لا نختلف فيها. الحزقه تاتي وتفرض منطقها على الجميع. طب ايه ميزه الحزقه بقى واهميتها الى هذا الحد واللي مخلينا متشبثين بيها هكذا انا وباقي العقول يعني المهتمه بنهضه مصر؟ هو انه هذه الحزقه، حزقه الوجود، بتسهل العلاقه بين الناس. لما انا اريد ان اتواجد معك في نفس المحيط فاحزق عليك حزقه من دول وافرض وجودي عليك، بسهل انتشار الافكار المسطحه والساذجه بين عقول المواطنين السمر البسطاء، بساهم في ان مخ المواطن الاسمر يتبري اكتر ويصبح عجينه قليله التضاريس وسهله التشكيل والتقبيص. انا دلوقتي عندي هدف واحد، انا عايز اخلق مواطن اقول له هوب ينط، اقول له تعالى كده يجي كده، اقول له روح كده يجي كده، اقول له افحر فحره يفحر، اردم الفحره اللي ردمتها يردم، بدون نقاش وبدون تفكير. عشان اوصل لده لابد ان ازرع في داخل هذا المواطن الاسمر استعداد غريزي لتلقي الاوامر، مش بس استعداد لتلقي الاوامر بل واستمتاع بتلقي الاوامر، فتش اوامر.
عاوز مواطن دائم التشكك في منطقه الخاص. ده اذا كان عنده منطق خاص. منطق خاص احنا نهزر، منطق خاص ايه اللي يبقى عند المواطن؟ انا عايز مواطن منصاع لاي منطق يتدلدق عليه من اعلى لاسفل. عشان اعمل كده لابد ان اعود المواطن منذ نعومه اظافره على اختراء الاخرين لمساحته الشخصيه ولمنطقه الخاص. هذا لازم يتعود ان اصدقائه هيقولوا له يعمل ايه وما يعملش ايه، ولو اختلف عنهم هيطحنوه. لازم يتعود ان الصح هو ما اتفقت عليه الاغلبيه وجمهور الفقهاء، واي حاجه غير كده بقى بدنجان. لازم يتعود يسمع جمل زي الصح كذا او المفروض تعمل كذا، وليس انا رايي كذا او بيتهيأ لي كذا. خلي بالك دي مهمه جدا، كلمه رايي دي المفروض تتلغي تماما. لا يجب اطلاقا ان يعتاد المواطن على فكره الرؤيه انه انا ارى الاشياء. لا، انا لا ارى الاشياء، انا افرض على الاشياء. انا اللي اقول واللي اقول هو اللي يمشي وهو ده الصح، واذا مش عاجبك اخبط دماغك في هات خنحير. لماذا؟ لان امتلك القوه، لو اختلفت معاه في الراي لطشلك باللي لم تقتنع بكلامي على طول، خلاص يبقى انا صح. امال مين اللي صح؟ لو انا مش صح امال مين اللي صح؟ لازم المواطن الاسمر كمان هو كمان يتعلم ان هو يمارس حزقه الوجود دي على من هم اضعف منه، فيخطب ويقول لخطيبته تلبس ايه وما تلبسش ايه، ويخلف ويقرر ابنه هيشجع نادي ايه ويجبره على تشجيع هذا النادي منذ الصغر. لما اشعر انه منطقه دوت مش جايب او مش راشق، يحشر جنب منه اي قيمه اكبر منه هو شخصيا، فبالتالي يصبح هذا المنطق اللي هو بيفرضه او هذه الحزقه اللي هو بيضعها في الاخر هي مش انا، ده المنطق هو اللي بيقول، دين هو اللي بيقول، الاصول هي اللي بتقول. لا، الاصول دي حلوه جدا، الاصول دي بتمشي في اي حاجه ومحدش عارف هي اولها فين واخرها فين، تقدر تستخدمها في اي نقاش عادي. لو اصول انت تاخد 15%، انت بالاصول تدفع 200 جنيه زياده وهكذا. لازم الناس تفهم انه منطق القوه اللي بيحكمهم مش بس بيتحكم في السلطه وبيتحكم في المال وبالتالي يتحكم في اتخاذ القرارات، ولكن منطق القوه هو بيتحكم اساسا في الصواب والخطا. ممارسه المواطن لحزقه الوجود وتقاطعه مع زملائه في كده حوش الوطن بيخليه يشعر انه وكأن عنده قوه. انا حزقت حزقه وجود ما وجعلتك تشعر بوجودي، فانا انام وانا مرتاح، اشعر ان انا اقنعتك ان الزمالك بطل الدوري او الاهلي بطل المهلبيه. ده بيشتت انتباه المواطن الاسمر وبيخليه يستنفذ طاقته ومشاكله الوجوديه في صراعات صغيره دفينه صغيره. يسيبنا احنا بقى في حالنا بقى عشان احنا نشوف شغلنا بقى، نشوف شغلنا ونبني المستقبل. احزقوا في الوجود واشعروا بعضكم البعض بوجودكم بغض النظر عن فحوى هذا الوجود او جدواه. هذا امر لا يهمكم ولا يهم من تعاملون معهم ولا يهم الوطن ولا يهم اي شيء. فانتم في النهايه مجرد كتل لحميه لها ادوار محدده من قبل قوى اكبر واعظم منكم. بشكركم والى اللقاء في حلقه قادمه باذن الله من برنامجكم الابوي الجميل اخ. طبعا انا مش كل مره بقى اقول لك بقى سبسكرايب ومش سبسكرايب، دوس يا بابا سبسكرايب، انت البتاع بعيده يعني عليك، دوس سبسكرايب. وبعدين سبسكرايب في اليوتيوب كمان، انت مش تعمل لي فولو في الفيسبوك وبعدين تنسى اليوتيوب. يلا يا حبيبي، طيب يا شاطر يا حبيبي.